الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن العلم نور والجهل ظلمة وله أهمية كبيرة في الإسلام تظهر بالوحي الأول في غار حراء على النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وجاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم. لا يتميز الإنسان بين الخير والشر والحق والباطل إلا بالعلم والمعرفة. صاحب العلم على الخير والحق بعلمه وعمله، ولكن صاحب الجهل على الضلالة. الإنسان يحصل على الدرجات العلى بالعلم، لا يمكن الشرف والفضيلة بدون العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضيلة العلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. فلذا ضروري العلم والمعرفة لكل فرد لحصول الشرف والكرامة والجنة، فعلينا أن نجتهد لحصول العلم جهدا كثيرا فلا نغفل عنه أيضا. وآخر دعوانا الحمد لله.